لا لا دحله. لا ما نقدر. انا انزل يدك بس. دحله بالصيت ما ينفع. يا عمي لا دحله. ما دحله. وان الطيرك وتعرف. خلي ابن حلال وحش هذا، خليه هذا شوي. يا عين حر دعاها الشيخ مشعل العلف، فكر عليها الهدى دون فعت في حلا. الله. أو شافها ريس أمريكا تغير واختلف، وأمر على عسكره تضرب سلام رضا الله. الله هيك. سلام. وين ابو؟ خلاص؟ خلاص؟ انت خلصت انت؟ انا خلصت. خلاص بيض الله وجهك. امسك امسك بسرعة. عطني بسرعة. دقيقة. انا خلصت. حيوان. اهوش لك بس. خل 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 يلا حيه يلا حيه يلا حيه. بكره تسرح معي في البكرة.